يا اهلين بابل واهل بابل. يا عمري، خباز انت تسوي؟ لا والله، جان شغل صابون كهربائي ورا شرك يعني. ها، اموت على الشرك. انت شرك؟ حق الحسين انقرض عندنا. وين على الله. يا بوي. هي البصراوية ذيك وين؟ اي والله بصراوية. وين على الله. هاي بس لا ما تحبون اهل البصرة، خاف ما تحبوني. اهل البصرة. وراح للبصرة ونساني. وين بالبصرة؟ شيل على قلبي ها. تدرين انا اتمنى اجي للبصرة. تعال، هلا بيك، خليك بعيوني. ومن يخليني بعيونه؟ والله. من اروح لك؟ يا عمري، أني بالبصرة بالجمهورية. الجمهورية؟ أي. هاي منطقة راقية بالبصرة؟ شو السالفة؟ احنا كلنا راقين، مو بس المناطق. لا يعني ها. اقصد يعني اقصد منطقة يعني كمنطقة. إيه، لا عاد هي البصرة صارت راقية كلها، هي البصرة راقية وصارت راقية. خليك relax، خليك relax. وانا ريساس ريكلاس. حلوة حلوة حلوة. يا عمري يا عمري، والله ايش قد العمر؟ ايش قد العمر؟ والله حبيبي. العمر 29 وطاب على 30، ما بقى لي شيء. اني 30 سنة، عمري 29 سنة. شلون 30 سنة؟ شلون عمرك 29؟ والله ما ادري، مواليد 93. القصد 93 بس باقت عندي. اه حلو، 93، إيه. والله 93 والله. ها. خلينا نسولف لها شوية، ابويا مو هسه، مو. لا ايش قصرت انا بس لا. إيه. طبيت 31. انت طبيتي 93، ايش قد عمرك؟ 93 يا شهر؟ 7/10، شهر السابع. الشهر السابع؟ اي. إيه، بعدك صغيرة هاي الكبر، ليش؟ صح. بروح تجوز. يا معاوية، صح بعدنا صغار بس صفنات الشياب الله. الله، نشرة الأخبار، صح بعدنا صغار بس صفنات الشياب ونشرة الأحباب. الله. شوفي. والجاي. كلامك بالشعر. اي، والجاية بكرسبي لابد ورا الباب. اويلي اويلي على شنو. إيه. والجاية بكرسبي لابد ورا الباب، انت اعطيت الفلوس لو دفعوا الحساب، الله. حلو حلو حلو، تعرف تدمج. لا عاد ايش حلو. عبالي. عندها وزن وقافية. اي. الاسم الكريم؟ دعاء محمد عباس. ما شاء الله، اعطتني الاسم الثلاثي. كلش. طبعا الجنسية. ضحك. ايه، وانا اسمي حسن. إيه. علي حسن موسى حسن حسن موسى. هاي جاي قاعدونك من النوم، مو اسم. والله العظيم، ايش فيك؟ عاشت الاسامي، حسن موسى حسن موسى حسن موسى. لا، حسن علي حسن موسى. ها. شوف فيها، انا تذكرت موقف من المواقف، ابوي من خطب امي. ايه. هو سولف لي يعني طبعا. يقول خلاص. اخذت امك للزوراء. حلو. ف يقول قاعدين هناك، ثواني ترى، اشكركم رحم الله والديكم على اخلاقكم الحلوة. شنو هاي؟ يعني ف امي هم هي سالفت لي عمو وابوي، اثنيناتهم قاعدين شنو يسولفون. بنات لقيتي؟ تقول انا كل شيء ما عندي وكل شيء يعني ما اعرف. ايه. اي، ف ظل يعدلها بالاسامي، قال انا اسمي علي حسن موسى موسى حسن حسن موسى، قلت له ادري شنو سبحه يبي. والله ما ادري يما. حطت ابوي يصنف عليه بذيك الساعة. الله، كلها حلوات. اي، فهسه من قلت لك انا حسن علي حسن موسى تذكرت الموقف مالت. والله خوش موقف. اه. بس والله. موضوع لطيف هو طبعا. شنو هاي عود؟ لطيف. شنو السهر خماك؟ شو السهر؟ شنو؟ اقول ما ادري شنو لقيت هيك يعني صغار وناعمات بالهاي بالجرارة. شنو؟ ما ادري شنو، ندري شنو. لا ركزي، خاف مو زينه. مثل ال globe عليها. ها. مثل ال globe. لا لا، شغلت ال globe، مو زينات، مدري شنو اني، اعوذ بالله، جوز سحر. لان ملفوفة الصراحة، مو بيها هيك شلون الناعمات يعني، شامرين بباب الحوش مال بيتني. شكليته وبيها ورقة. باعي، نقعيها بمي. ها خوش، واشرب الماي مالها لو شلون؟ لا يا معود، شو الشيء من مالها تريدين تشربون الخرز؟ انا ادري نوب لابس ناعمات، والله ناعمات. عيني بعد هاي، باعي، نقعيهن نقعيهن. ها يا يمه، بسم الله ويا. عرفت يوم طلعتيني من يوم ما اخترعت قلبي صار فيها 6. ها، اقول لك نريد من عندك شرك، عندنا عرس. اي ما يخالف، يوم ريدي امر. انت شنو من الحلي؟ اي من الحلة. شو بس انت تضحك؟ شو اهل الحلة ما يضحكون يطلعوا لي. ليش؟ بالعكس، مو انا قلت شلون اختلف عن اهل الحله. ها. اي. حلو، ما شاء الله، حلوين. هو انا قلت انا ملعوب بغداد، نص بغداد ونص حله. ها اقول ايه، بغداد ايه. ها البغداديين شو مثلا هيك احس دمهم مثل البصراويين. اي يلعب يلعب. ها. تطلع اختي ودا يحكي انا. لا صدق، يقول هسه تطلع اختي انا وهو جاي يحكي وياها. ظل يشك باخته. يا شو السالفة يا معود؟ اختك. انا متزوجة ولا لا؟ اي انا متزوجة. مطلقة، منفصلة، ولا بعدك متزوجة؟ لا بعدني متزوجة. لا بعد متزوجة، مطلقة. اي وين اختك اسمها دعاء؟ بس كذا يا ايش فيك؟ وين شنو السالفة؟ ولا عباس حتى. يا اقول له يا سبحان الله، هو شو وين هو وين؟ خليني اشوفه، جوزها، جوز اخوي. جوز اخوك؟ اي. اي هو، ها يو هو. ها؟ هو هذا متزوج، عنده جهال اثنين. اقول لك. ها هو اخوي عقيل. بس عقيل عقيل عقيل. عندك. ها اي ليش لا، اخوي شوفني طشر العرض عقيل. ليش؟ خاف عقيل يرميني. لا يا معود، هذا. ها يعني بس الله عليك. تعال عقيل، تعال شوف اختك. ترى والله. لا لا، بدون كفران. يعني الله ما يرزقكم لين كفرتوا بالمحل. هو كفر عقيل، اخويا كفر. والله شو اسوي؟ آيه آيه، هاي مرحبا، آيه شلون الزينب؟ الله يسلمك. من وين؟ بصرة.